Bonjour. لوين يا استاذ؟ فايت على السوبر ماركت shit. عامل assurance؟ Oh no shit. عامل ضمان؟ Oh no shit. معك تقرير طبي انك بصحة جيدة؟ Oh no shit. بس لشو كل هيدا؟ الله معك يا استاذ، ممنوع تفوت. Hi monsieur. نعم مدام، عاملة assurance؟ لا بس عندي ضمان. تفضل. OK تفضلي مدام. ميرسي. مرحبا. نعم. هيدا carte l'assurance. OK تفضل. ميرسي. انا سادخل الى السوبر ماركت ورجع shit. تفضل، هيدا تقرير طبي بيقول اني بصحة جيدة تماما، وهلا معليش اذا فت. ايه نعم تفضل. Shit. مرحبا. ألا ممكن أعرف ليش عم تطلبوا على باب السوبر ماركت بطاقة ضمان أو assurance أو تقرير طبي؟ هلا بتعرف. أهلا مدام. هيدي. نعم. وهيدا. ايه. وهيدي وهيدا please. ايه. قد ايه؟ 169 دولار. قد ايه؟ شفت ليش؟ كرمال صدمة الفاتورة. شو بدك نحكمها على حسابنا؟ ها؟ هيدي 140. الو 140. بدنا ambulance على السوبر ماركت اذا بتريد please. اطلب اثنين. Shit.